هي المي. ثاني بدكم عصير؟ يلا هلا بعطيكم عصير برضو قلبكم. ثاني ماما مشكلة صاروا كلهم. ثاني ساعتين يا ماما، ساعتين يا عمري، ساعتين للعسلات. هونيك عم يلعب مكفيين باللعبة ما شاء الله. اجى اخذ ايهم المي. هي يا ماما ما تلبسوا قبل تاكلوا. اوكي ماما تفضل. اكو شوكولا دخيل قلبك. انا هلا قاعده هون. الشمس صارت منيحه يعني انه ما عادت مزعجه. اول ما جينا كانت قويه شوي. رح نحط هون مكسراتنا شوي نتسلى. بسم الله بسم الله. ايش عمله؟ اوكي انا رح احط بس مكسرات شويه هدول بحبهم. خلص رح افتحهم. وين المشكله؟ مش ما يوقع شيء علي. اما بالنسبه لموضوع الابره، والبشره وابره الفيلر وهدول الحركات، تعرفوا انا ماني عامله فيلر من وقت كليب حلالي انتي. عملت وقت ما سافر على لبنان، وقتها ما عملت يعني من بعدها ما عملت قصدي. ابره نضاره كمان من هذاك الوقت اتوقع ما عاد عملت. كثير بحب ابره النضاره على فكره، يعني هي كل شهر لازم تتاخذ، يعني كل شهرين اذا مرقتوها حلوه بتعطي نضاره للبشره كثير انا كثير بحبها. فبلكي بنروح هالكم يوم نظبط الجمال شوي، مو غلط يعني. الاجواء غير شكل، بس يا رب ادني تخليني مبسوطه ما تزعجني ولا تبلش تنكد علي وتنقنق لانه شوي عم توجعني. فوالله خفت لهيك ما نزلت سبحت. انا بيتي عصير ما بدك عصير بردي على قلبك؟ شو يلا تعي. انا ليش فرشتن هدول؟ لو نقوا كل شيء قبل ما لانه هي ما افتح. يلا خدي افتحي، خدي ايديكي رمل شيء. لا خدي اللي بدك اياه. في هدول بتحبوهم يا ويلي انا كثير خايفه هدول يوقعوا. خلاص قاعدي هون. اذا الولاد ما عم يلعبوا خلص تعي خليهم هون. والله العظيم كفايه. لك ماما ايش بعمل؟ ماما خلاص اوكي